النهاردة كان عندي تصوير 3 حلقات من برنامج رتوش وبعديهم نشر على الهوا. اشمعنى هو بيصورني، يعني أنا كمان هصوره. ودي إيمان مخرجة، ويحيى المسؤول عن الصوت. هنا القطط بتلعب عادي، وده اللوكيشن اللي هتشوفوه على الحلقة. حلو قوي، احنا عندنا جنينة تجنن في التلفزيون. ده لبس مختلف صورت بيه الحلقة التانية من رتوش. وده لوكيشن تاني بياخدوه عشان نكمل تصويرنا. بخلفيتي بقى الحاجة الحمراء الجميلة دي. ورا ورا خالص ورا خالص على قد الكابل. يلا بينا. على قد الكابل. طب ممكن على نقيس قد الاول الكابل. العتبه الخضراء. على قد الكابل. ده لوكيشن تاني بنصور فيه الحلقة. والله العظيم في حاجة بتجري جوه، والله العظيم في حاجة بتجري جوه. اسد اسد اسد. لا أكيد مش أسد، بس في حاجة بتجري هنا. قطة. لا قطة دي ولا حاجة تانية. اوعى تكون حاجة تانية والله العظيم. لا يا يحيى تعالى شوف من فضل. لا قطة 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 خلاص. شفتها. شفتها. فراشة. لا. ده لوكيشن تصوير برنامج رتوش الحلقة الثالثة، بس أنا مش عارفة هتتعرض امتى. وادي كاست البرنامج: ماجد ويحيى وإيموس إيمان. كده خلصنا تصوير الحلقات، والصورة دي بموبايل ماجد. بعد كده دخلت استوديو الهوا، كان عندي نشرة. انبسطت جدا بوجود حبيبة قلبي علا عوض الله، كانت بتقدم البرنامج والنشرة الفرنساوي. وآخر حاجة اتصورنا مع صديقنا العزيز طارق العيس مخرج البرنامج.